سلام سلام صحاباتي، راني جيت بهذا الفيديو اللي راني متاكدة نساء كامل يحبوه، ما كاش اللي تختلف على هذا الشيء. هذا الفيديو مخصص لكل مراة تحب الكوزينة، تحب ال décoration، تحب الماعن، تحب كل شيء. Bon، هاد la série اللي شريتها فيها ثلاث طنيجرات من الكبيرة للصغيره، وفيها زوج مقالي، وفيها كسرونه. هذه الكسرونه تاع التحليات باينة، راكم تشوفوا فيها. Bon، عجبوني كي عاد فيها ثلاثة. وشريت ثاني panineuse parce que ال panineuse تاعي الاخرى خسرت. Bon، هاد la marque قالوا مليحة، راح نجربوها ونشوفوا مع بعضنا. Bon، شريت هذه اللي ماشي اللي تتفتح. Bon، شريت هذه برك، راكم عارفين panineuse مليحة les sandwichs، مليحة les tacos، les mini tacos. وشريت عفايس تاني واحد اخرين دوك تشوفوهم معايا. Bon، على بالكم بلي انا عاشقه على القهوة. Bon، شريت هذا باش ندير فيه ال ice coffee، هاوليك بال tube تاعو. وتاني شريت قرعه تاع الزيت باش ندير فيها الزيت نطيب بها، هاي ليك شابه ثاني الغطا تاع البامبو كلشي، هاي ليك قدامكم. شريت تاني الكيسان تاع الماء، شريت هاد ال série تاع 6 تو تاني شابين، يجو صغار هكا cute، هامليك. وشريت تاني les chopes، شريت هادو تاع 3 درك يبانو لكم. Bon، هادو الكيسان تاع الماء نستوريت لكم واحد، وهامليك les chopes اللي شريتهم. القهوة toujours انا parce que ما نشربش في الكاس صغير، نشرب toujours في الكاس الكبير. وهنا شريت هاد les moules، هاد les deux moules هادو باش ندير الكيكه تاع اللحم هذيك الفردية، ندير فيها طاجين جبن parce que تاع واحد هكا يجي مليح، تحطيه في ال plat غير واحد يجي décoration تاعو شباب. وشريت هادو جايين كي البعويده، نحط فيهم لحم الحلو. Bon، مع من بعد ان شاء الله تشوفوا معايا التقديمات فيهم كيفاش. وشريت هادو تاع les cornets تاع المملحات، ولا ندير les cornets farcis تشوفوهم ثاني. وشريت هاد les pics تاع ال décoration يجوا في المملحات، les mini pizzas هادوك المقليين، بعد نشاركها معاكم. وشريت فراشط ومغارف، ما على باليش normalement دوكا هنايا حطيت غير الفراشط، المغارف ما حطيتهمش. وشريت هاد ال porte-manger مقسومة على زوج، واحدة للزيتون الاخضر، واحدة للزيتون الكحل. وشريت هاد les plantes artificielles تاع ال décoration ثاني. وثاني شريت هاد ال presse الغاز تاع القهوة. انا toujours في المشتريات تشوفوا غير تاع القهوة parce que عاشقه للقهوة. Bon، هادي تاني تشوفوها من بعد ان شاء الله في رمضان معايا، نطيبوا فيها يلا نشربوا كيف كيف. هادي bon شريتها الحبل تاع الماعن، mais مازال ما بعيش وين نحطها، مش واش نستعملها، اذا نستعملها دوكا ولا مازال. سكريه toujours باش تتحط مع سنيوه تاع القهوة. وهذه سنيوه تاع البامبو باينة بلي الكاس تاع القهوة يجي منا، والطبسي تاع الزلابيه يجي منا، ولا قلب اللوز ولا معسلات نديروهم ثاني. Bon، هذه مليحة ثاني نحبها، كانت عندي وحده وما عرفتش لما مديتها، وهذه عاود زدت شريتها، مليحة باش تصفي بها، هي عفسه تغسليها تصفي بها. Déjà ني استعملتها في القارص وفي الطوماطيش وفي التشينو. هادو اللي نسحقهم presque كامل. وشريت ثاني les porte-manger، راح ندورها نشري تاع الزجاج دوكا، ما خرجوش عليا تاع البلاستيك. هادو دوكا تاع الزجاج راني بديت نشري، شريت هاد الخطرة 3 ولا غير bon prix البنات، 3 ب50,000. Parce que ما عطيتلكمش les prix، مانيش شافيه على les prix، ما شريتهمش في نهار واحد. كل à chaque fois نخرج نشري عفسه حتى ولاو عندي بزاف عفايس درت بهم فيديو، ما شريتهمش à la fois باش ما تقولوليش وراهم les prix في les commentaires. وهذوك مغارف صغار ثاني شريتهم. المغارف الكبار ما حطيتهمش هنا، بات لي حطيتهم معاهم. ثاني شريت مغارف كبار، وشريت هذا ال moule، ال moule هذا اللي تفتح التحليات، نحبو beaucoup plus التحليات انا. ونروحو دوكا شريت هاد ال service. Bon، عندي اللي راح ناكل به في رمضان premier jour، هذا ما على باليش وقتاش تشوفوه معايا ان شاء الله. وهادوك الغرافه ثاني تاع bon تاع ال flan، تاع تقديمات ملاح شابين ثاني، تشوفوهم ان شاء الله معايا. وشريت هذا الكاس، نتوما هذا الكاس تشربوا فيه الحليب، انا نشرب فيه القهوه. وهذاك القراش تاني تاع الحليب. وهادو ثاني des porte-manger، بصح ندمت لي شريتهم. Bon، قبل ما يتكوب الفيديو نقول لكم مع السلامه، نلتقي في فيديو اخر.